ضربتها بواحد التحميمه بلا ما نقول لكم، حتى داتني عيني في وسط الحمام ونعست. المهم الحباب ديالي ضربتها بواحد التحميمه، صراحة كنت مدقدقه. ايوا من بعد التحميمه مشيت للمحلابه. المهم مرة مرة نتفشوا على راسي. المهم من مور هادشي كامل، من مور التحميمه، من مور المحلابه، جيت لعند صاحبتي. اجيو للصالون عندي. اجيو عند الصالون العيالات. تحموا تسالي واجي. اجيو للصالون العيالات. شوفوا هانتوما كي جاني زيف حياتي، جا غزال. هانتوما المشاهدين، عرفتوا هاد زيف حياتي راه بصراحة ما كايناش شي شده اللي تعوضوا. واخا خرجوا داك البونيات وخرجوا داك بناتي عندهم داك اللعيبات، ولكن ما كيقنعونيش بحال هاد زيف حياتي هذا. ما المهم صراحة ما كاينش بحالو. المهم تهلاو العيالات في راسكم، تهلاو، راه ما غنديو معنا والو، غنمشيو غير في كفن. تهلاو، لبسوا وتزوزوا وديروا اللي بغيتو. المهم غير راكم عارفين في اطار محترم، عيشوا الحياة حسن من الحياة تعيشكم. وحق الله الحباب ديالي راه عرفتوا شنو هي تفهموا الحياة، عرفتوا شنو هي تفهموا الحياة. ناري الا فهمتوا الحياة، هذيك هي القمه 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 ديال كلشي، ديال كلشي. ايوا دابا شنو نبداو؟ بالضفرات ديال الرجلين، باليدين؟ اللي بغيتي حبيبي ديالي، مرحبا. باش نبداو باليديدات. اليديدات انا كيعجبني الشمال اليمين ما كنصوبهاش. صافي. يلا صافي. على بركة الله، بصحتي وراحتي. ايوا هانتوما المشاهدين على خباطات، هانتوما هاد الخباطات هادو، هاد الخباطات المشاهدين. عرفتوا هاد الهام المشاهدين، هادي راه معرفة ديال سنوات واعوام. شحال تكون الهام دابا؟ هادي تكون شي 8 سنين ولا 10 سنين هكاك. الهام راه كنا كنسكنوا في عين سمن انا وياك، راه 2008، عاقلة على 2008. ايوا راه 2008 انا وياك راه حنا معارفين. اذا يا اختي شي ايوا. 16 عام واقيلا. هو 2008 دابا 2015. كان ولدي صغيور. ايوا قولي على راسك. اذا قولي راسك 16 عام. 16 عام ولا 17 عام. فاش كنتي؟ والله الا لا 17 عام. فاش كنا معارفين قبل ما نولد بنتي. قبل. قبل. شوفي كل شيء الا هذاك، ما تحفرش بزاف. هاد الفيديو هذا نقول لهم الحاجة معاش كنصوروا.